أهلا بكم مشاهدينا مشاهدي الفضائية المصرية في كل مكان وحلقة جديدة من النادي العربي. الأسبوع الماضي كنا معكم في حلقة من دولة ليبيا الشقيقة، زي ما عودناكم بنقترب من دولة عربية شقيقة أو من شخصية لامعة تنتمي لإحدى الدول العربية. كنا في ليبيا مع شخصية لامعة من هناك، هي شخصية دكتور إبراهيم قويدر، ودكتور إبراهيم قويدر هو المدير العام لمنظمة العمل العربية سابقا، والآن هو الخبير الاستشاري في السياسات الاجتماعية، وتولى العديد من الحقائب الوزارية المختلفة في ليبيا، بالإضافة للعديد من الوظائف الأخرى سواء على المستوى الإقليمي العربي أو على المستوى الدولي. برحب بحضرتك مرة تانية دكتور إبراهيم على شاشة الفضائية المصرية وبرنامج النادي العربي. وكنا توقفنا الأسبوع الماضي عند حصولك على إدارة منظمة العمل العربية، واللي هي بالانتخاب ومؤسسة ديمقراطية، وكان في تقريبا شبه إجماع على تولي حضرتك لهذا المنصب. كلمنا عندما توليت هذا المنصب بالفعل، يعني إيه هي أكبر هموم الوطن العربي فيما يتعلق بمجال العمل؟ هي دي اللي احنا يعني واجهتك صعوبات، أكيد واجهتك تحديات، إزاي قدرت تواجه تلك التحديات؟ كانت الحقيقة اللي في ذهني في ذلك الوقت ملفات محددة. كان الملف الأول ملف البطالة ما بين الشباب العرب، وكيف نخلق نوع من التكامل العربي في معالجة الحد من مشكلة البطالة. يعني نحن عارفين علميا أن لا يمكن بأي حال من الأحوال أن تنتهي البطالة في أي مجتمع من المجتمعات، ولكن على الأقل المجتمعات تقاس في مدى تقدمها من تقليص الهوة ما بين مخرجات التعليم واحتياجات سوق العمل. فكان هذا الملف الأساسي. الملف الثاني كان مشاركة المرأة في العمل في الوطن العربي. جميل. خاصة أن كنت على خجل كبير لما كنت في الاتحاد الدولي للمؤسسات العائلية في باريس، قعدت نائب رئيس هذا الاتحاد 10 سنوات ورئيس لمنظمة الأسرة العربية لحد ما، منظمة أهلية طبعا ما لهاش علاقة، لكن بعد ما استلمت منظمة العمل العربية اعتذرت على الاستمرار فيها. فكنت على اطلاع بهذا الجانب الخاص بالمرأة العاملة، وعارف أن مشاركة المرأة العاملة العربية ضعيفة في الإنتاج، مش مشاركتها في الإدارة لكن مشاركتها في الإنتاج بالذات كانت ضعيفة جدا قياسا بالمرأة في المناطق الأخرى. ولذلك كان هذا الملف مهم بالنسبة لي أنا. الملف الآخر اللي كان مهم بالنسبة لي أنا هو نشر الوعي بالحريات النقابية في الوطن العربي. مش الحريات النقابية على أساس أن، وهذه صدفتني فيها مشاكل كبيرة، يعني مش على أساس أن الدول اللي ما فيهاش نقابات كيف نقنعها أنها تعمل نقابات، لكن كان الحقيقة في مشكلة كبيرة جدا، هي أن كثير من الاتحادات العمالية والنقابات العمالية اللي موجودة في ليبيا، كانت في ليبيا وفي بعض الأقطار العربية كانت لها صبغة الحكومية، كانت تتبع للحزب الحاكم، تتبع للدولة، تتبع لتعليمات الدولة، ما كانتش حقيقة نقابات تدافع عن العمال بكل قوة يعني. وهذا طبعا خلالي نوع من الصدام ما بيني وما بين بعض التنظيمات النقابية اللي كانت تدعم من قيادات سياسية أو من أحزاب. كان ذلك في مصر، وكان ذلك في سوريا، كان في ليبيا، كانوا معترضين على كثير من المواقف اللي أنا كنت نقوم بها، بعكس دول الخليج اللي ما كانش فيها نقابات، واللي سافرت وقابلت ملوكها وأمراها عشان نقنعهم باش يعملوا نقابات، وبعض منهم أو الكثير منهم غيروا قوانينهم وعملوا اتحادات ونقابات بعد ما عرفوا أن هذا حيكون ضغط دولي، حيكون سبب وضعهم في البلاك ليست في منظمة العمل الدولية. هذه الملفات الرئيسية اللي أنا اشتغلت عليها. لكن الملف الرابع لم يكن محدد، وإنما جاء نتيجة دراسة. بعد إجراء دراسة حول موضوع البطالة في الوطن العربي، فريق العمل اللي أجرى هذه الدراسة في عام 2000 بالذات لما كملناها، وكنت أنا نشرف عليها شخصيا، وجدنا في سبب، يعني في أسباب العالمية اللي موجودة للبطالة في الوطن في العالم معروفة متوفرة لدينا في الوطن العربي والحمد لله، لكن لقينا في شيء غلط، في شيء آخر في الوطن العربي مختلف عن العالم الثاني. فللأسف من هنا بدأت، وأتذكر أن نحن قدنا أول من تكلم كمنظمة على ما يسمى الفساد المالي في الدول العربية.
كان موضوع هذا هام، لأن هو كان واحد من الأسباب الهامة التي أدت إلى قيام الثورات العربية في مختلف الدول بالضبط. العربية. بس احنا في 2000 كشفنا هذا المستور وقلنا، وكان أول مرة نتحدث فيه عن هذا الموضوع كان في برنامج تبث إحدى القنوات المصرية للمذيعة منى الشاذلي. وبالأرقام اكتشفنا أن إهدار المال العام في الدول العربية يقلص من الصرف على المشروعات الجديدة التي بدورها تخلق فرص عمل جديدة للشباب. أكيد. وده كان أرقام خيالية، يعني ما كناش متصورين أن مليارات تسرق. كيف طلعت القصة ديت عايزة حلقة لوحدها يعني، لكن الدراسات موجودة وقدمت لكل المستويات. لكن في ذلك الوقت طبعا كان لازم يكتموا على هذه الأمور. يعني بدأت تظهر وتتسرب محاولات كيف نكافح هذا الفساد، وبدأت بعض الدول تهتم أنها تعمل هيئات لمكافحة الفساد، ولكن برضو كانت كلها غير حقيقية. أنا أتذكر أن في ملتقى في دولة من دولنا العربية تحدثت عن مبلغ مالي اللي هو يقال أن هذا المال الضائع في الوطن العربي. فأحد الحضور رفع يده، وكان واحد من رجال الأعمال الكبار في تلك الدولة، قال لي: لا يا دكتور إبراهيم، أنت غلط، يمكن الرقم ده مش على مستوى الوطن العربي، يمكن عندنا احنا في بلدنا بس. فكانت يعني في شعور بأن هناك فساد. ولا زلنا طبعا نعاني من هذه المشكلة حتى هذه الساعة. طيب يعني خليني أسأل حضرتك في النقطة دي قبل ما نخرج من الصعيد العربي. بما أن حضرتك مسكت منصب مهم على قدر هذه الأهمية يتعلق بالعمل العربي، يعني خلينا نتكلم عن الوضع الاقتصادي للدول العربية. الدول العربية اللي بتمتلك مقومات مختلفة من رؤوس أموال وأيدي عاملة وموارد طبيعية ومصادر طاقة، وتجمعها روابط يمكن لا تجمع العديد من الدول التي استطاعت تحقيق نوع من أشكال الوحدة، زي مثلا السوق الأوروبية المشتركة والتي تجمع الدول العربية روابط زي اللغة، الدين، العادات والتقاليد، وهي لا تجمع تلك الدول. لماذا فشل العرب إلى الآن في تحقيق نوع من أنواع الوحدة الاقتصادية أو التكامل الاقتصادي وإنشاء سوق عربية مشتركة مثلا؟ هنجاوبك بصراحة وبهدوء وبجملة واحدة، يعني نابعة عن دراسات عميقة ومعمقة. لا ينجح العرب في تحقيق تكامل اقتصادي ما دام الذي بيده إصدار القرار لتحقيق هذا التكامل يعلم يقينا بأن حدوث هذا التكامل الاقتصادي سيؤدي إلى وقوع ضرر على ثروته وثروة أبنائه. واضحة الصورة كده. يعني الناس اللي بيملكوا بشرح أكتر، مش دي هتبقى استفادة عامة يا دكتور؟ يعني لا، أنا بقول لك الناس اللي بيملكوا إصدار القرار من الحكام مش بالضرورة الحكام الأولانيين بس، الحكام حتى وإن كانوا حكام سياسيين أو اقتصاديين أو محتكرين، ويملكوا التأثير في إصدار قرار التكامل الاقتصادي العربي، يعرفوا جيدا أن إصدار هذا القرار سيؤدي إلى انخفاض مستوى دخولهم الشخصية وأنانيتهم في الاحتكار. بالتالي سيعملون بكل الجهد لعدم النجاح هذا التكامل. الأوروبيين كانوا مختلفين عن هذا الفكر. الأوروبيين كانوا يروا بأن التكامل الاقتصادي الأوروبي فيه نزول إلى حد ما من على مصلحة الجزء من أجل مصلحة الكل. لا هيعم أخيرا على الجزء أيضا. بالضبط. هم مش جماعتنا احنا مش محترفين بديت، يا إما ليا وجنبي وتحت البلاطة ولا في البنك متاعي، يا إما ما يكونش لحد تاني. وده اللي حاصل بالضبط، ده اللي حاصل مستمر في الحصول، مستمر هيحصل بهذا الشكل، لأن القضية قضية ثقافة. فمن زمان كان الدكتور أحمد كان وزير الاقتصاد في مصر سابق، اللي كان رئيس مجلس الوحدة الاقتصادية في مصر، صديقي والله. المهم هنجيب اسمه دلوقتي، الدكتور جويلي، دكتور أحمد جويلي.
دكتور أحمد جويلي يعني عمل المستحيل، عمل دراسات وعمل مجلس الوحدة الاقتصادية واشتغل في وقت عمرو موسى يعني فاهم. وكنا في اجتماع لجنة التنسيق العربي أحمد جويلي والعبد لله والأستاذ عمرو موسى نعمله في مستحيل. لكن نقول لك يعني ما لم تتغير تلك الثقافة لن يحدث أي تغيير. كانت هناك قوة غريبة، كل ما يوصلوا العرب في اجتماعاتهم لنوع من الخطوة الإيجابية مش للتحقيق، للقرب من التكامل، لازم تفشل. تفشل بدخل الجلسة، تفشل داخل. وفي دول، اسمحي لي مش هنقول اسميها، في دول كانت مندوبيها متخصصين في إفشال ذلك. طيب خلينا واحنا لسه على الصعيد العربي نسأل عن بث الروح في جسد الجامعة أو الجامعة العربية. هل يمكن أن تشهد تغيير في مفهوم العمل العربي المشترك؟ يعني الجامعة العربية ممكن يبقى ليها دور. هل في اختلاف؟ حضرتك سبت المنصب في 2007، يعني بنتكلم في حوالي 8 أو 7 سنين من هذا الوقت. هل حدث أي اختلاف، يعني نقلة نوعية في هذا المجال الخاص بالعمل، ولا لا يوجد أي اختلاف؟ لا، إلى الأسوأ نعم. إلى الأسوأ. إلى الأسوأ نعم. وللأسف يعني في من عامين قبل 2011 في 2010 شكلت الجامعة العربية بقرار من مجلس القمة لجنة لوضع دراسة كيف تطور العمل العربي، تطوير العمل العربي المشترك، واستدعيت في هذه اللجنة وجلسنا من اجتماعات في المغرب وفي تونس وفي مصر هنا. القناعة اللي أنا وصل لها عن تجربة وعن عمل 8 سنوات، ولا أعلم هل الآخرين كانوا مقتنعين بذلك أم لا، ولكن أنا قلت ذلك ونوجز في دقيقة. المؤسسات العمل العربي المشترك اللي الموجودة الآن بما فيه الجامعة العربية، أقترح أنها تتغير إلى مراكز استشارات، لأنها لا تملك القرار ولا تملك أي شيء نستطيع أن نحن على أساس لما صناع القرار يحتاجوا إلى دعم في استشاري يلجأوا إلى تلك المؤسسات، لكن بدل ما هي كيانات يبقى مجلس واحد بس هو مجلس وزراء الخارجية العرب ينسق ما بين مواقف العرب في الأمم المتحدة وفي المحافل الدولية فقط. أما الهياكل اللي موجودة الآن هياكل لا تستطيع أن تتقدم، لأن العرب ما همش مستعدين زي ما قلت لك أنهم ينقصوا من صلاحيات الكل الجزء من أجل الكل، مش مستعدين يعملوها. المنظمة العمل العربية لا يمكن أن تستطيع على سبيل المثال أن تعمل بجدية من أجل الحد من مشكلة البطالة في الوطن العربي ما لم تمنح لها بعض الصلاحيات السيادية لدى وزراء العمل في الدول العربية الأخرى. أكيد. على سبيل المثال أن نمنع دخول العامل الغير عربي للوطن العربي إلا بإذن من منظمة العمل العربية، مش حيرضوها. مش حيرضوها. هناك العديد من الدول العربية اللي بتأتي بعمالة من أوروبا الآن، وده قيسيه في بقية المنظمات المختلفة. لما نوصل لقناعة أن احنا عايزين نعمل منظمة قوية نسميها كيف ما نسميها، سميها الاتحاد العربي، سميها الوكالة العربية، سميها السوق العربية، في ذلك الوقت نجلس ونعملها. أما دلوقتي في مكان ما نصرف فلوس ونعمل في المصاريف ديت تقعد مراكز دراسات وبحوث تقدم الاستشارات للدول العربية فقط. أما ما عدا ذلك أنا لا أتصور حتى بعد ثورات الربيع العربي. يعني أنا عن عمل اجتماع في هذا الشأن على أساس أنه ممكن كنا نحلمه، كان مجموعة كبيرة شاركوا من السياسيين نحلموا أن نسموها جامعة الشعوب العربية في 2011 في بداية الثورات وكذا. وما كناش نعرف أن الثورات ستسرق وأن في مؤامرات على هذه الثورات، وأن الشعب كان صادق في ثوراته كلها. كل الثورات، شوفي صدقيني، كل الثورات اللي حصلت في الوطن العربي، ثورات الربيع العربي في بدايتها الشعب خرج لأسباب قد تكاد تكون واحدة مقنعة وصريحة ومقنعة وصريحة. بعدين استغلوها يعني خدعونا باسم الدين فخدعنا، هذه مجموعة، خدعونا باسم السياسة والعلمانية فخدعنا، فهمتي؟ واستمرت هذه القصة إلى هذه اللحظة، إلى الآن. بدأ نوع من الشعور الآن في هذه الدول بأن اللي حصل لازم يتصلح ولازم أن نسخر إمكانياتنا من أجل شعوبنا، وهذه العملية ستأخذ منا وقت. ودائما أنا نقول مصر هي الرائدة
ومصر هي التي تستطيع أن تصلح الاعوجاج، ولا عروبة بدون مصر ولا مصر بدون عروبة. أكيد. طيب خليني أنتقل لحصولك على منصب عضو مجلس إدارة منظمة العمل الدولية بجنيف، وهو منصب دولي. يعني حدثنا عن حصولك على هذا المنصب. هو هذا المنصب له نوعين يعني في فترة اللي أنا كنت فيها في القوى العاملة في ليبيا كان الاختيار دوري. يعني مثلا مطلوب أن يكونوا فيه عدد من أعضاء مجلس الإدارة من أفريقيا، عدد من أعضاء مجلس الإدارة من أوروبا، عدد من أعضاء مجلس الإدارة من كل قارة من قارات العالم، وبالتالي كان الدور على ليبيا، فدخلت لمجلس الإدارة. هذه فترة، لكن الفترة المهمة هي ال8 سنوات اللي تواجدت فيها في منظمة العمل العربية. فكنت عضو نحضر في كل الاجتماعات الخاصة بمجلس إدارة منظمة العمل الدولية، باعتباري أنا المنسق أو الكوردينيتور اللي خاص بمنظمة العمل بالمجموعة العربية ككل في منظمة العمل الدولية. ونفس هذا الشيء تم في الجمعية الدولية للضمان الاجتماعي. حتى الجمعية الدولية للضمان الاجتماعي قعدت عضو في مجلس إدارتها 10 سنوات، وفي نفس الوقت رئيس المجموعة العربية في الجمعية الدولية للضمان الاجتماعي فترة وجودي في الضمان الاجتماعي في ليبيا. طيب خلينا ننتقل من الوظائف والمناصب الهامة اللي حضرتك تقلدتها إلى مؤلفات حضرتك. يعني خلينا نتكلم، احنا قدامنا 3 مؤلفات: الثوابت المتغيرة، ونحن في عيون التاريخ، وزمن اللخبطة. ودي جزء صغير من مؤلفات أخرى. يمكن واحد من المؤلفات اللي أثار انتباهي وأنا بتصفح المؤلفات الخاصة بحضرتك هو مؤلف ألف في سنة 93 يتحدث حول الثورة العربية الإسلامية. طيب خلينا نتكلم عن المؤلفات اللي بعناوين بتتحدث عن ليس فقط العمل، لكن أيضا الأوضاع التي تحدث في الوطن العربي. حضرتك جئت على ذكر أن الثورات كانت صادقة. حدثنا عن تلك المؤلفات في يعني إطار ما حدث بعد ذلك من أحداث في الوطن العربي. هي الكتاب الأول هو كان الثورة العربية الإسلامية، هو ما كانش الحقيقة مشروع كتاب، هو كان مشروع بحث للدكتوراه، وكان اسمها الاتجاهات الاجتماعية في النظريات السياسية. وكان المقصود بها أن كيف نقدم دراسة تحليلية للاتجاهات الاجتماعية في النظرية الرأسمالية وفي النظرية الشيوعية، ثم نوصل إلى نتيجة بأن الاتجاه الإسلامي هو الاتجاه الحق والصحيح، لأن وهذه الدراسة معمولة في الكتاب، لأن اللي حصل من 1000 سنة تقريبا عند فترة العصور الوسطى، عندما بدأت النهضة في أوروبا وبدأوا يضعوا في القوانين، وهذه حقيقة، يعني حقيقة لازم أنها هي تبرز. يعني ناس كثير يعرفوها ولكن للأسف ما فيش إبراز لها. لما كانوا يضعوا في القوانين التي تنظم العلاقات التجارية والإنسانية والسلوكية داخل المجتمع والأحوال الشخصية في بعض منها، كويس، أخذوا وترجموا الفقه الإسلامي خاصة عند المذاهب الأربعة. كان مرجع له، كان مرجع أساسي. وضعوا هذه القواعد. أول ما وضعوها باللغة الفرنسية، ونقوا منها اللي ملائم لهم. لذلك الآن أنا بنخاطب الآن أي واحد يسمعنا الآن، لما يمشي لأوروبا ولا يمشي للسويد ولا يمشي لسويسرا ولا يمشي كذا، يشوف التعامل النقي، التعامل النظيف، التعامل الصادق، يشوف الإتقان في العمل في أداء الواجب. هذا كله أخذوه من الإسلام ووضعوه كقواعد، وهم عملوا به وإحنا سبناه. إحنا سبناه وقعدنا نتجه في تفكير ديني، مش دين، تفكير ديني، فكر ديني، نرجع به لشكل الإسلام قديما عنده بدايته، نترك الجوهر، ونسيب الجوهر والمضمون. قعدنا يعني المسلم الحق هو من يلبس القميص القصير، وهو اللي يعمل مظاهر اللي كان في ذلك الوقت يلبسها، أو الشكل اللي كان في الإسلام. مش هو هذا. هم الآن يتعاملوا بهذه السلوكيات. وعلى فكرة الناس اللي كثير ما أخذوا من هذه السلوكيات هم اليهود.
اليهود عندهم في دياناتهم كثير من بعض سلوكياتنا الإسلامية، لكن هم أخذوا من ذلك. أنا أقصد في القوانين الوضعية، أقصد في القوانين الوضعية، يعني التجريم الخلل اللي موجود في المجتمع مجرم في القوانين الأوروبية بشكل واضح أنه هو منتقى من الشكل الإسلامي أو من المضمون الإسلامي. حتى لما تشوفي تاخذي الجانب الثاني، لما تشوفي المسلمين الأوروبيين، في أوروبيين دخلوا الإسلام دلوقتي، وأنا نشوف فيهم في المركز الإسلامي في جنيف عند الآن. دخولهم للإسلام دخول يختلف عن دخولنا نحن اللي بالولادة. أكيد. ليه؟ لأنه هو لو أول كتاب يقرأ شرح القرآن، مفهوم القرآن. احنا ممكن نحفظ القرآن، بعض منا يعني آسف مش كلنا، بعض منا ممكن يحفظ القرآن ويعيش ويموت ولا يتدبر وهو لا معنا. يعرف مفهوم آية من الآيات. هذه مشكلة حقيقية، فهمت؟ الكتاب اللي هو كان الاتجاهات الاجتماعية في النظريات السياسية يوصل في النهاية بأن سيأتي اليوم اللي هذا النبع الكبير، هذه الثقافة الكبيرة، هذه السلوكيات في التعامل ستسود العالم، وستحقق هذه المفاهيم، يعني نوع من الألفة والتلاحم في العالم. هذا هو الكتاب اسمه الاتجاهات الاجتماعية في النظرية السياسية، واللي هو كان موضوع رسالة الدكتوراه. لكن حضرتك غيرت الموضوع بعد كده وكان الموضوع في الاقتصاد الاجتماعي. لا نقول لك هو اللي حصل. اللي حصل بعدين طبعا أن كنت موجود في المغرب في مؤتمر من المؤتمرات، فدار نشر أخذت الكتاب، قال لي أنا ما كنتش عايز نكمل يعني فهم. يعني ما هو العقلية حتى هي العقلية تختلف، يعني هو الواحد السلم الإداري اللي ممكن يوصل له أنه يكون وزير ولا رئيس. طبعا لما يكون رئيس وزراء معناه انتهى، لأنه بقى ما يطلع رئيس وزراء مش حينحط وزير ثاني، حيقعد قاعد خلاص. فلما يعني على الأقل الوظيفة، سلم الوظيفة أعلى ما يمكن يوصل له الإنسان وصل له. طب أنت عايز إيه تعمل دكتوراه؟ فالراجل قال لي اديني الكتاب، أنا بننشره في شكل كتاب حنسميه الثورة العربية الإسلامية، في مكان ما نسميه اتجاهات كذا كذا سماه الثورة العربية الإسلامية. لما تقري هذا الكتاب، وطبعا هو يعيد طباعته من جديد، الأسباب والمبررات اللي أدت لحدوث الثورات العربية في الربيع العربي من خلال الروح الإسلامية اللي ما كانش مفروض تتجه نحو الوصول إلى السلطة بقدر ما تتجه إلى خلق جيل إسلامي حق يستطيع أن يقود هذه الأمة في المستقبل في سلوكياتها وفي تعاملها مع الناس. فطبعا الكتاب تنبأ بذلك في 93، فهمت كيف؟ فتغير وتسمي بهذا الاسم هذا. أما أن الكتاب الزمن اللخبطة، زمن اللخبطة اللي هو ده طبعا القشة التي قسمت ظهر البعير، أنا كنت بتكلم فيه على الفساد وعلى أن زمننا نحن الآن زمن لخبطة حقيقي، وأقصد به ليبيا والدول العربية الأخرى. ده انطبع في مصر في 2010، وكان هناك تعليمات حسب ما قيل لي والناس اللي قالوا لي من المقربين من القيادة الليبية، وقالوا لي مستعدين نشهده. قلت لهم تو خلاص اللي فات يعني. كان إن وجه لي إنذار أنه لو وزع هذا الكتاب في ليبيا يتم قطع راسك. لكن طبعا دخل الكتاب ووزع حتى أثناء وجود القذافي. بل أنا بحسن نية نقول لك بصراحة، يعني بحسن نية، وما كنتش نعلم هذه التعليمات، جلدت مجموعة من هذا الكتاب، لأني كنت نعتقد أن كل إنسان عنده بذرة خير، لما يقرأ إيش اللي موجود من الفساد يمكن يصلح. أكيد. فأنا بعتها لمكتب القذافي، بعت نسخ هدايا لمكتب القذافي، وبعتها بنفسك. بعتها لمجموعة من رؤساء العرب. ما ردش علي حد ولا تكلم علي حد ولا استدعيت للتحقيق. الكلام ده تقال لي بعد الثورة، ولذلك أنا كنت لايم على من قال لي هذا الكلام، أن ليش ما قلت ليش زمان لما أنت كنت في السلطة وأنا كنت برا القصة. فالكتاب هو فعلا، ويظهر أن حتى من الناحية الشكلية دائما نحن العرب نهتم بالشكل أكثر من المضمون. هو الساعة اللي رسمها الولد، والله أنا ما انتبهت لها، إن يقولوا لي هم يعني
الساعة كانت واقفة على 1/9، 1/9 هي ثورة القذافي. على 1/9، وأنا ما كنتش واخد بالي منها خالص، ولا أني معبرها ولا شفتها. كلمة هناك أن المصمم بتاع الغلاف عملها بهذا الشكل وخلاص. الثوابت المتغيرة بعد اكتشاف ده آخر كتاب ثوابت المتغيرة، ده بيتكلم على بعد اكتشاف جنوح أو انحراف الثورات الشعبية، ثورات الربيع العربي، بأن حتى ثوابت هذه الثورات بدأنا نشعر بأنها هي متغيرة بفعل الأفراد وليس بفعل الثوابت نفسها. فأنا اخترت الاسم على أساس تجلب القارئ أن هناك ثوابت قد يغيرها الأشخاص ولكن الثوابت لا تتغير. أكيد. دكتور إبراهيم قويدر، أنا بشكر حضرتك جدا على هذا الحوار. ما زال هناك العديد من النقاط نريد أن نناقشها لكن الوقت لا يسعفنا. إن شاء الله نكمل مع حضرتك في الحلقة المقبلة من الأسبوع القادم إن شاء الله. شكرا. بشكر مشاهدينا اللي تابعونا في حلقتنا من النادي العربي، لكن ما زال معنا العديد من النقاط نريد أن نكملها مع دكتور إبراهيم قويدر. إن شاء الله تابعونا الحلقة المقبلة من النادي العربي، استنونا.